واحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. فيديو جديد ونهار جديد كيف ما العادة، يوميات بنت الاطلس الحرة ديما معها الجديد. كنت شوية عيانه لظروف صحية وكان ال moral شوية نازل البنات. دابا عاد اليوم بغيت ندير معكم ان شاء الله فيديو رائع، جمع لكم مجموعة الفيديوهات، جمعاهم لكم مجموعة الفيديوهات البنات ومشاركاه معكم ان شاء الله. يلا بقاو معايا وتبعوني، نتبعكم الخير. على بركة الرحمن ان شاء الله غادي نصوب معكم واحد الاكلة زوينة البنات لاول مرة في قناتي، في كوكوط اللحم مشوي في كوكوط ضلوع، وكذلك الرجيله في كوكوط غادي نديرها، كتجي شهوة منها البنات. جربوا الطريقة وغترحموني بها الوالدين، كتجي عرفتي دايبه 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 في الفم. على بركة الرحمن عندي هنا جوج بصيلات مشلضين، عندي الفلفل الاسود ملعقة، عندي نص ملعقة د الملون، شويش ديال الزعفران، ملعقة كبيرة ديال المليحه، ملعقة كذلك ديال سكينجبير، الفصوص ديال الثومه تاهما غادي نحكهم، وعندي كذلك ملعقة ديال التحميره، ملعقة صغيرة صافي. والزويته ها انتم غادي ندير الحساب 5 د المعالق كبار ديال الزويته البنات. ها انتم البنات الضلوع وهذه الرجيله ياكو البنات، غادي نديرهم ان شاء الله في كوكوط وانا معاكم في كوكوط، وكذلك زدت التوابل البنات. انتم البنات درت كل شيء، نسيت الزبدة، 3 المعالق كبار ديال الزبدة البنات، والماء ها انتم هذه ديال الزعفران غادي ندير الماء صافي البنات. هادشي اللي كاين، وغادي نسد ان شاء الله كوكوط ونخليها طيب على راحتها. قطعت هنا البطيطه شوية مربعات صغار باش غندير واحد السلطة، غنسلق البطاطا ودرت عليها دابا شوية المليحه، غنديرها تسلق ان شاء الله. البطيطه درت عليها بصيله، بقدونس، الكمون، شوية زيت زيتون، شوية ديال المليحه البنات، وكذلك قطعت واحد الكوسه قطعتها حتى هي باش غنسلقها، كذلك هنا واحد الحبة ديال الجزر حتى هي قطعتها باش غنسلقها البنات، باش نرافقوا هاد الطبق ان شاء الله مع اللحم. كيجيو لي سلطات زوينين مبخرين، وغادي نقول لكم كل حاجة باش نسوطيها. هنا الكوسه صافي سلقتها وساليتها البنات كيف ما كتشوفوا صافي. دابا بقى غير غنسوطي. هنا الجزر درت بقدونس، شوية زيت زيتون، فلفل اسود. هنا في كاسرونه درت الكوسه، البقدونس، كذلك فلفل اسود، عصرت عليها حامضه، الزبيده، وصوتيتها صافي باش نقدمهم. دابا درتهم في الطباصل ديال التقديم، كنرافقهم مع داك اللحيمه، الطبق ديال اللحم اللي جا البنات شهوة منهم، ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هو الطبق ديالي ديال المليحه حتى هو ديال التقديم، هذا هو الطبق ديالي البنات. الرجيله في الكوكوط مشويين في كوكوط، كيجيو شهوة منهم البنات. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، ها انتم شوفوا عرفتي اللحم عرفتي شنقول لكم، دقتو محمر وزوين، عرفتي بحال دايراه في الفحم والله العظيم، ولا دايراه في الفران. جربوا هاد الطريقة البنات وردوا عليا، ورافقته بكمون ومليحه كيف ما كتشوفوا في اللون، ما كثرتش من الملحة البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. وكذلك رافقته ب la sauce، الصوص اللي طاب فيها البصيله، فيها الثومه، فوائد بزاف البنات، واللحيمه اكيد كاين شي قطع ديال اللحم، والحار هنا، وكذلك بابريكا والحامض اللي باغي يعصر الحامض كيبقى لكم اختياري. ايوا البنات غادي نصاوب معكم واحد العصير spécial البنات. كنت خديت هاد الغزال، كعب الغزال، ولقيتو ما سميتو ما حلوش البنات، قلت نجي نديرو عصير باش ما يخسرش. حنا في المغرب كنقولوا ليه هذا الخوخ البلدي، هما هنا كيقولوا ليه كعب الغزال صافي. وعندي هنا جوج بنانات، عندي هنا كاس العصير البرتقال، عندي 4 المعالق كبار ديال السكر سنيده. هادشي اللي كاين البنات، كاينه العصيرات دابا نوع عليكم البنات. وكنهدي لهاد الكويس المتابعات ديالي والمتابعين ديالي الاوفياء، كنهدي لكم هاد الكاس تبردوا على قليبكم حبيبات قلبي واخواني المحترمين كذلك. وكذلك البنات العصير اللي صوبت معكم ديال الخوخ والموز والبرتقال، عصير البرتقال كيجي شهوة منه البنات حتى هو كذلك، باش هاد الصيف نبردوا به قليبنا البنات. وبالنسبة كذلك قلت لكم الوليدات اللي ما كياكلكمش الخوخ تقدروا اختي ديري ليه عصير، ما غاديش يعيق. كنعطيكم افكار البنات، نتمنى ينال اعجابكم. ايوا هنا البنات ساليت، دابا كنجمع في الكوزينه، كندير nettoyage ضروري، thé de javel ضروري عندي انا في الدم البنات، ضروري نفرك الدنيا كيف ما كتشوفوا البنات، حيت ان شاء الله باغا نخرج نقضي شي مشوار. ايوا هادشي اللي كان غنديكم معايا ان شاء الله البنات، وان شاء الله نتمنى الفيديو ينال اعجابكم. اللي وصل هنا يدير لي واحد ال like. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، thé de javel شهوة منه الريحة، يا سلام سلم البنات. وهنا كذلك كنقاد في الثلاجة البيض البلدي هنا، جبدته باش نغسلوه البنات، ضروري البيض انا خصني نغسلو ونخليه يتسقطر، من بعد نديرو في الثلاجة. غندير في الثلاجة نديرو، ولا غنخليه برا غادي نخليه برا. وهذا الشيء اللي كاين البنات. اللي وصل هنا يدير ليا واحد البصيمه فضلا وليس امرا. وكذلك هنا اللوبيا الخضراء كنبغيها في les salades، لقيتها موجود الخير وثمن مناسب، شريتها ونقيتها البنات وصافي كنديرها في بلاستيكات. وهنا صباح الخير، عاوتاني فيديو جديد، نضرت الاومليت البنات. غادي نصوب الكالامار نقليه اليوم ان شاء الله. غسلته، جبدته غسلته، درت شوية د الملحة، فلفل اسود، جوج فصوص ديال الثومه حكيتهم، نص كاس ديال الحليب. غادي نخليه واحد 10 دقائق مرقد، من بعد نطيبو. جبت هاد الحوته البنات صغيرة، نقولي كبيرة كبيرة بزاف صغيرة، صافي درت لها التوابل. هذه راه الثومه البنات، صافي ورقة سيدنا موسى، شوية الزويته حتى هي غادي نرقدها مزيان. البقدونس دابا تفكرتو، غنزيد شوية ديال الربيع ونخليها ومن بعد نطيبها ان شاء الله نقليها. ها هو الطبق ديال السمك البنات، ما شاء الله تبارك الرحمن. صافي وجدته ورافقته ببطاطس مقلية البنات كيف ما كتشوفوا، و salade marocaine ضروري، غير ما فيهاش البصله، حيت عارفين البصله كدير شوية ديال الحرقان البنات. عاوتاني هنا فيديو جديد البنات، جبدت القلب قطعته البنات طريفات صغار، قطعت البصيله مطيشه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا غادي نطيبوا ليهم طويجين ديال الكبده البنات، كيجي شهوة منه البنات ما تشبعيش منه، واخا انا ما عنديش مع الكبيده البنات. استسمحنا البنات، القلب ماشي الكبده، طاب شهوة منه البنات، انا ما كناكلهاش ولكن الدار ضروري دير لهم الخاطر. صافي هنا خرجت après عندي واحد المشاوير البنات، مشيت خديت ليا كابيتشينو، خديت ليا دونات البنات، ومن بعد ان شاء الله غادي نمشي نتعشى في واحد المطعم ناخذ فيه السمك، كنحماق انا على السمك شكون اللي بحالي. صافي هنا crevettes calamar كتعزي السمك كيصوبوه لك انا مقلي، والرز كذلك، هذاك الرز كيحميوه حتى كيولي داك اللون الذهبي البنات. وهذا ما كان. صافي خلصت هنا من العشاء، رحت خديت خليه النخل محشيه بالجبن ومسقيه بالعسل، وكذلك السمسم تزيين سمسم وحبه البركة البنات. ومشيت هنا لمكة مول في العزيزيه، مشيت خديت واحد العطر لواحد السيدة sur commande، صيفطات لي الفلوس وصيفطات لي الاسم ديال العطر. هذا العطر الاصلي اصلا، هذا العطر قصتي هو مصنوع، هو اصلا صناعة ديالو في الكويت، ولكن عندهم فرع في السعودية البنات. صراحة عطر زوين، عطاتني النوعية اللي بغات، والنوعيه اللي بغات فيها 50 مليمتر، 50 ملي عفوا. فعلا العطر المفضل ديالي هي اللي كتاخذو. صافي حولات لي فلوس، حيت في المغرب قالت لي كاين، ولكن قالت لي الدقة على النيف طالع الثمن. صافي هنا في السعودية قالت لي حيت déjà واخده هي من السعودية، عارفه الثمن ديالو البخي، ومن حظها لقيت العروض عليه، عرض كاين عليهم عروض البنات. صافي وكاين واحد الصديقة ديالي ام صديقتي كاينه هنا في السعودية، جات دير عمره ومسكينه، قالت لي ماشي مشكل غادي. صافي خلصت العمرة ديالها وداك الشيء، الله يتقبل ليها وللناس جميعا صالح الاعمال يا ربي. صافي انا صورت، بغيت نصور لكم المحل ولكن زحمة البنات حيت كاينين عروض وما قدرتش نصور، صورت هادشي والسيد كيشرح ليا. صافي وكنخاف نشد الناس وهذا ما كان. صافي شريت ليها، السيدة قالت لي ها انت لا غادي، قلت لها هذا العطر ديه الوالدة. صافي المراة غادي تجي عند ماما تاخذ العطر من عندها. صافي حولت لي مسكينه الفلوس، قالت لي انا نحول لك الفلوس اختي كوثر، وعارفه هي الثمن ديالو. قلت لها حمدي الله حمدي ربي، قلت لها لقيتي الثمن دايرين عروض ناقص. صافي شريتو ليها، قلت لها شوفي راه السيدة لا غادي تجيب لك، راه ما غاديروش لك في كارطون، او نحيد الكارطون، ياك المراة كيحسب الكارطون كبير وداك الشيء. من خديتو وريتو لها، قلت لها انت 50 ملي زعما صغيرة، قرعه صغيرة. صافي قالت لي ماشي مشكل اختي كوثر، خليه في الكرتونه. صافي خليتو لها في كرتونة، ونتمنى الامانة توصل ان شاء الله على خير. وهذا ما كان. والبنات اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في ال commentaire، راه كاين اي حاجة بغيتيها، راه كاين التوصيل، كاين كل شيء. ولقيت هنا محلات هنا كيصيفطوا العطور، كيصيفطوا كل شيء للمغرب، ولكن ما عرفتش الثمن ديالهم.